رانا نعاودوا لينا DZ، نطول عليكم. عمويتا مع مش تاعش هذه، هي تاع البولون ولا تاع الروس؟ نعاود ولينا donc منا ماشي بعيد عليا ال couffin vert. نتمشوا شوية. شاو الحال ماشي زعما ما كنسمشو شحال مقيمة. شاو l'humidité، l'humidité تقعد تتلصق، راك فاهم. سلوكي شي يجرو سلوكي هنوده، تاع الهنوده سلوكي الهنود. هنا رانا عند دار عبيد، يا حسراه على دار عبيد. واحد الوقت على بالكم كنت نجيب في الاشياء تاع دار عبيد، كانت مهبلتني à l'époque la jeunesse. والله كنت نجي هنا نضل هنا، كنت نضل هنا والله. لا دار عبيد، ثانوية عبد الحميد دار عبيد. هي منا هذه حفرت هذا الطريق هذا، نضل منا. كنت صغير هذيك l'époque هذه في التسعينات. oui كانت واحد القهوة غير هنا، القهوة والدخان والوالكمان، واخويا والوالكمان والعشق. والله حنا فوتنا شوية، والله كنا متلاهي، ما كاش كاين هذا التليفون، c'était pas facile باش الاخر وتتعب، راك فاهم. كان قهوة هنا en face ليكم، راني فهمني، كانت الناس تتعب، راك فاهم، باش تجيب حاجة تتعب، باش منا تتعب، كوش كاين تليفون، كوش ساهل، كوش منا وهكاك. وراني نشوف كاين واحد الفئة مازال في هاد la génération هادي، مازال تلفت لهم، مازال منا، مازال بعد ذاك النهار دايرهم لموا لي زوجوا لي، فاهم. c'est vrai كاين الناس اللي ما عندهاش باش تاع bouger، واحد اللي قلاه يبوجي، même الله عز وجل يقول لك تحركون ترزقون، تحرك خويا bouger. تلقاهم خويا غير مريحين وداير ال live مريح، ايوا عاونوني وديروا عاونوا منا، فاهم. رانا في سوريكور، عاونوني عاونوني. انا كون ما نبكرش الصباح ونعرق ونضرب 12 ساعة ما ناكلش الخبز، و jamais مديت يدي قلت اعطوني ولا عاونوني ولا، والحمد لله نحمد الله عز وجل عايش على حسابي، ما normal، ما فاهم. مبطاي، وانا مبطاي، المراة تاعي تاني خدامه تخدم ومتعاونين على هذه الدنيا هذه. بصح خويا نبكرو بوجو. شفتو هذيك la vidéo اللي درتها لكم ملي كنا في وهران، واحد هو ولاده يلمو بلاستيك، parce que داك البلاستيك ينباع، هذا البلاستيك لم وحده عندك حسنات ومنها تدخل حبات. انا وصلنا هنا couffin vert، en espérant كون نلقاو هي تانيك اللي بيت راني جاي تانيك على خاطرها. هي راه عندي شريت موته البارح البارحين، mais ما عندهمش les anchois، كاين غير واحد حدا تما consulat ما عجبنيش. هنا نقدر نشريهم 26000، هو شريتهم عندها ب 30000 مدرحين تاع بجاية ماشي شابين. تاع هنا يجيبوا، كانت الحبة التالية خاطر اللي فاتت، en espérant تلقاها عندهم جاب. رانا في القفه الخضراء، زيارة عندنا شوية هذه، ما sinon ما راه كاين والو في دي بالعباس. والله انا ماشي مداري critiquer كوش، mais كما قال لك لحقنا سعيد انسان. والله طز ما عندهم جوني يروحوا، ما كان مرافق، ما كاش انارة، طريق واحدة مطافيه، لا مقطع كذلك، كارثة كبيرة كاع. الدوار هذه بالعباس. ايوا oui.